خوتي، ضحك مع ادرار ديال ال page نتاعنا، ديما شجعونا باش تشوفوا جديد. المهم رانا اكتشفنا واحد الفيروس جديد 2015 يقولوا ليه موحى ومولاي في هاد السفلي نتاع البيتزيريا. قرب الكاميرا السي موحى تشوف، شوف هذا فيروس فيه، شوف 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 واش يديروا فيه، يديروا فيه واحد المكونات خطيرة. شوف خطيرة خطيرة، هريسه، مايونيز، شوية فريت، شوية المهم شوية تقرقوط. المشكلة شوف منين مخدوم، هلال، قمر، القشرة الطعمية هذه. هنايا في واحد القصور عندنا يقولوا ليه عطيني ديك الحية اللي صاري لها كي القمره، فيها الفريت ولا فيها البطاطا المقليه. هذا واعر واعر بزاف، فيروس مدمن مدمن بزاف، خطوكم منه وبالك الذوقه. انصحكم ما تكتروش منه، راك تولي مدمن. تالي تولي كي جمعت الاي اي والاي اي والواي واي، هذوك جمعت الاي اي اللي لاعبينها ومنا شمون بيطان ومش عارف يلعب هكا ويدير يشم لي باطا حسب روحه رجله ولا مش عارف، ويدير هكا يهز حجره قيس. انت ترفد حجره، انت تلبسين عين النساوين. المهم حنا هي ليكستار يا ماها، ايوا شي يقولوا لي الزوبيه نتاعها. المهم حنا هو نتاعنا هذا هو سوفلي تيطو، جاية من كلمة سوفلي. زمان زمان كي كان العهد الروماني 1924، ايوا كانوا يقولوا اعطيني سوفلي. راك فاهم الجزيريه لازم يزيدوا فيها شوية سوفليه، سوف هذه يقولوا لها السوف. ايه فهمت، ديك المدينة تاع بالرومانيه يقولوا لها سوف، ديك المدينة اللي جاية في الرومان سميتها سوفي. ايوا سوفي خارجه من سوف. ايوا حنا زدناها ليا زعما السفليه، ما كانش هذه تاع ميطوبها، ما كانش هذه. انا سوف ليا ليش تسمع سفليه. انصحكم لا تتناولوا هذا السفليه، attention attention وبالك ما.